السلام عليكم، اهلا بكم في قناة ميدو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لك طريقة عمل الكوفية دي. هي الكوفية دي على الكولا، على الرقبة بمعنى اصح. طريقتها سهلة وبسيطة جدا، ومبدئيا كده الكوفية دي تحفة، يعني قمر قوي في لبسها. اوكي. الكوفية دي ادي شكلها في البداية على الاطراف الشراشيب ديت، وادي كده شكلها. كل ده انا هوضح لك ازاي تنفذيها بالتفصيل، وهننفذها مع بعض بالتفصيل الممل. قبل ما ابدا الشرح ما تنسيش اشتركي معايا في القناه، وكمان تفعلي زر الجرس وتضغطي على الكل عشان يوصلك كل جديد فيديوهاتنا اول باول. ودلوقتي هبدا اشرح لك الكوفيه. بالنسبه للادوات اللي هستخدمها، انا هستخدم لونين من الخيط الصوف. الخيط الاولاني ده جنجال، طبعا الشله مش بتاجي كده، بتاجي زي دي، بس بتبقى الوانات زي ما انت شايفه كده، الالوانات المتداخله دي. وبستخدم معاه الخيط الساده ده علشان اعمل منه الشراشيب، وهعمل منه اطراف ال- الكوفيه بتاعتنا. تمام. وهستخدم ابره مقاس 6 مليمتر. انت بتشوفي مقاس الابره المناسب لسمك الخيط بتاعك، بتزودي عليها درجة زيادة. اوكي، يعني لو مقاس الإبرة المناسب لسمك الخيط بالنسبة لك 4 مليمتر، هتستخدمي إبرة مقاس 5 مليمتر، بتزودي درجة زيادة. ومقص، وهستخدم إبرة تنظيف. هي دي الأدوات اللي هستخدمها. طيب هنبدأ بالخيط الجنجال. هننفذها ازاي بقى؟ هبدأ أعمل عقدة البداية. اوكي، بعدها هشتغل 3 سلاسل. تمام. هاخد لفة على الإبرة، هنزل في الغرزة، هنزل في أول غرزة، هعمل فوقيها عمود بلفة. تمام، بالشكل ده. تمام، كده اتكون عندنا 2 عمود، ادي 1 2. هرتفع ب2 سلسلة، طبعا بعتبرها أول عمود، وهدخل في الغرزة اللي بعدها هعمل فوقيها عمود. اهو بالشكل ده. طيب الخطوة اللي بعد كده هنبدأ ان احنا نعمل تزايد، بس التزايد بتاعنا هيبقى في جنب واحد بس. تمام، يعني في بداية السطر بتاعنا او في نهاية السطر. هوضح لك. هرتفع بسلسلة، هلف القطعة بنفس الغرزة، هبدأ اشتغل 2 عمود بلف. ادي 1 2. كده عملنا التزايد بتاعنا. والغرزة اللي بعدها هشتغل فوقيها عمود واحد بس. كده عدد الغرز بتاعتي بقت 3 غرز عمود بلفة. وعلشان ما تتلخبطيش، وعلشان يوضح لك التزايد بتاعك، بتعلمي اول غرزة في السطر اللي هو بتاعة التزايد. ارتفع بغرزة سلسلة. هنا مش هعمل تزايد، هنعمل التزايد في علامة الغرز. تمام. هلف القطعة، هشتغل هنا عمود بلفة. تمام، واللي بعدها عمود، واخر غرزة اللي هي فيها التزايد، اللي هي فيها علامة الغرز، هنعمل فيها تزايد. تمام، 1 2. تمام. السطر ده هعتبره السطر رقم ادي سطر 2، ادي سطر 2، ادي سطر رقم 3. اوكي، هرتفع بغرزة سلسلة، وطبعا هنا بيبقى فيه تزايد لان هنا مفيش تزايد، الجنب ده هو بس اللي هيبقى فيه تزايد. اوكي، وهعمل هنا 2 عمود بلفة. 1 2. اوكي، وهحط علامة الغرز. ضروري جدا ان انت تحطي علامة الغرز لو حاسة نفسك هتتلخبطي في الجزء اللي هنعمل فيه تزايد. وبعدها هشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما هوصل لنهاية السطر.
هرتفع بسلسلة، هلف القطعة، هعمل عمود، وهنا هعمل تزايد. تمام. لو هنلاحظ الجزء بتاعنا بدأ يزيد في الجنب ده بس، لكن في الجنب ده مش بيزيد لان احنا بنعمل تزايد كده. اوكي. طيب هرتفع كمان غرزة سلسلة، هلف القطعة، بس بتعدي الأسطر سطر 2 3 4 5. السطر رقم 6 هعمل فيه تزايد في بداية السطر ده، وبنحط علامة الغرز. تمام. هبدأ أشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما بوصل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر. تمام. هرتفع بغرزة سلسلة. السطر ده السطر رقم 7 مش هشتغل تزايد، هشتغل فوق كل غرزة غرزة. تمام. واخر غرزة دي مش هشتغل فيها تزايد لان السطر ده هعمله بدون اي تزايد. تمام. هنا بقى هرتفع بغرزة سلسلة. السطر ده اللي هبدأه جديد هعمل فيه تزايد في بداية السطر. طب ليه تزايد في بداية السطر؟ لان احنا بنشتغل التزايد في الجنب ده بس. اوكي. هبدأ اعمل 2 عمود بلفة، هحط علامة الغرز هنا بالشكل ده، وبعدها هشتغل فوق كل غرزة غرزة. تمام. ادي ده اول سطر بعد السطر المفرد اللي احنا اشتغلناه. اول سطر ده هرتفع بعد كده هشتغل 5 اسطر تزايد والسادس بدون اي تزايد. هستمر كده بنفس الطريقة لحد ما بتوصلي ايا يكن انت حابة اللون الجنجاه بتاعك يبقى قد ايه. تمام. بناء عليه هترتفعي بالاسطر، بس في حاجة هتشتغلي 5 اسطر تزايد، والتزايد بيبقى هنا بس في الجنب ده بس. اوكي. والسادس مفرد، يعني بدون اي تزايد فوق غرزة، فوق كل غرزة غرزة زي السطر ده ما اشتغلته. اوكي. هستمر وهرتفع بالاسطر، وهناجي بعد كده لما بتوصلي لعرض الكوفية اللي انت محتاجاها ايا يكن، محتاجاها 30 سنتي 40 سنتي ايا يكن، وهنبدأ نغير اللون بتاعنا. بس زي ما وضحتلك ما تنسيش، بكررها لك كمان مرة، ما تنسيش ان انت 5 اسطر تزايد والسادس مفرد. التزايد بتاعنا بيبقى في الجزء ده اللي فيه علامة الغرز ايا يكن في بداية السطر او نهاية السطر، بس بيبقى في الجزء اللي فيه العلامة. بتعلميه علشان خاطر ما تتلخبطيش. هكمل وهرتفع وهنرجع مع بعض نكمل الكوفية بتاعتنا. طيب انا هنا ارتفعت كده بالاسطر بنفس الطريقة اللي وضحتها لك كده. تزايد بيبقى ازاي. تمام. لحد ما وصلت خلاص انا كده مش محتاجة لون جنجاه تاني، اكتفيت بيه. طبعا انتي على حسب ما انتي حابة لون الجنجاه يبقى قد ايه والطول بتاعك يبقى قد ايه. هنبدأ دلوقتي نعمل اللون السادة. هنبدأ نشتغل في الجزء ده لان ده اخر السطر كان معايا. تمام.
هبدأ اثبت الخيط تمام، وبعدها هرتفع بسلسلة، وفي نفس الغرزة هرتفع هعمل غرزة عمود. السلسلة دي مش بنعتبرها اي حاجة، تمام. بعدها الخطوة اللي بعد كده هبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة. طبعا هنا مش بنبدأ بتزايد لان في جنب تزايد وجنب بدون تزايد زي ما وضحت لك، فهشتغل لحد ما هوصل لنهاية السطر فوق كل غرزة غرزة، وهنا لحد ما بوصل لنهاية السطر. وصلت كده لآخر غرزة في السطر. آخر غرزة في السطر هنعمل فيها تزايد، لأن التزايد بيبقى عند علامة الغرز اللي احنا بنبقى معلمينها اهو، وبعدها برتفع، هشيل العلامة، برتفع بغرزة سلسلة، هلف القطعة بتاعتي، ابدأ اشتغل هنا فوق الغرزة ديت 2 عمود، لان هنا اول السطر بنعمله كمان تزايد، بننهي السطر بتزايد وبنبدأ السطر بتزايد في الجزء اللي فيه تزايد بس، تمام. وببدأ احط علامة الغرز، وهبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما هوصل لنهاية السطر، وهرتفع حوالي 8 اسطر بنفس اللون، تمام. وهنرجع مع بعض نعمل الجزء بتاع العراوي ونكمل باقي الكوفية. ارتفعت كده بالاسطر باللون السادة، تمام. انا كنت موضحه لك ان انا هرتفع 8 اسطر، بس انا ارتفعت حوالي 15 سطر لاني حابه اللون يبقى كتير جدا في الكوفيه، اكتر شويه من اللون الجنجال على اطراف الكوفيه. اوكي طيب، الخطوه اللي بعد كده هنبدا نعمل ايه؟ كل 15 سنتي بالمازورة قستها وحطيت علامة غرز، تمام اهو بالشكل ده، علشان العلامات الغرز اللي احنا حطيناها، بس في حاجة حابة اوضحها لك، علامة الغرز اللي هو في الجزء اللي احنا بنعمل فيه التزايد مش هنشيلها، هنخليها زي ما هي. طيب علامات الغرز اللي في النص دي من خلالها هنبدأ نعمل فتحات علشان نمرر من خلالها اطراف الكوفية. هبدأ دلوقتي اشتغل. طبعا الجزء ده مفهوش تزايد، هرتفع بغرزة سلسلة هرتفع بغرزة سلسلة كده بالشكل ده، وهبدأ اعمل عمود، هشتغل فوق كل عمود لحد ما بوصل لعلامة الغرز. الجزء ده مفهوش تزايد، تمام اهو فوق كل عمود لحد ما بوصل لعلامة الغرز بالشكل ده. وصلت لعلامة الغرز، فعلامة الغرز مش هشتغل فيها في الغرزة دي والغرزة اللي بعدها، هعمل 2 سلسلة وهتجاهل الغرزتين دول، هشتغل في الغرزة رقم 3 من بعد علامة الغرز، ادي 1 2، هبدأ اعمل عمود بلفة، واللي بعدها هشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما بوصل لعلامة الغرز اللي بعدها، هكرر نفس الخطوة اهو. اوكي طيب، وصلت لعلامة الغرز اللي بعد كده، هبدأ ان انا هكرر خطوة تاني، هعمل 2 سلسلة، هسيب غرزتين، هدخل في التالتة هعمل عمود بلفة، هكرر نفس الخطوة لحد ما بوصل لنهاية السطر. عند كل علامة غرز هنسيب غرزتين ونعمل 2 سلسلة وندخل في التالتة نعمل عمود بلفة بالشكل ده. وصلت كده لنهاية السطر، واخر غرزة في السطر هنا
بنشتغل فيها تزايد لان فيها علامة الغرز. اوكي، هعمل 2 عمود في نفس الغرزة، هرتفع بغرزة سلسلة، وفي نفس الغرزة هنا هعمل 2 عمود، لان الجزء ده احنا بنعمل فيه التزايد بتاعنا. اوكي، بتحطي علامة الغرز، بترجعيها كمان مرة علشان خاطر تحددي ان الجزء ده بتعملي فيه التزايد. الخطوات اللي بعد كده هبدأ اشتغل فوق كل عمود عمود، وعند الفراغ هوضح لك هعمل ايه. اهو بالشكل ده فوق كل عمود عمود. طيب انا كده وصلت للجزء اللي فيه الفراغ. هشتغل هنا، بشتغل جوه الفراغ. لو اشتغلت هنا مش هيديني شكل كويس. هنا هشتغل جوه الفراغ نفسه 2 عمود بلفة. طيب ليه احنا عملنا 2 عمود؟ علشان عملنا 2 سلسلة، كل سلسلة قصادها عمود. هشتغل كده 2 عمود، وبعد كده هشتغل فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل للفراغ، وبكرر نفس الخطوات، وهرتفع كمان بالأسطر لحد ما بنوصل للطول النهائي للكوفية. والطول النهائي للكوفية بتاعتنا بيبقى متر، من متر ل40 متر 50 سنتي، زي ما انتي حابة، من 140 ل150 سنتي. هرتفع بالأسطر كده بنفس الطريقة فوق كل عمود عمود. وفي الجزء اللي فيه التزايد هثبت التزايد، مش هشيله خالص لحد ما بنوصل للطول النهائي. هنرجع مع بعض هنقفل التقفيلة النهائية. في شرشوبة كده هنشبكها هنا، وهوضح لك هنمرر الأطراف الكوفية في الفراغات ازاي. اوكي، بالشكل ده كده فوق كل عمود عمود. طيب انا هنا ارتفعت بالثلاث اسطر كده بنفس الطريقة زي ما انت شايفة. الخطوة اللي بعد كده هبدأ ان انا هنا اثبت الشراشيب. الشرشوبة دي انا نفذتها قبل كده في القناة، هسيب لكم لينك الشرح بتاعها في الوصف اسفل الفيديو. هنبدأ نثبتها في الطرف. بجيب الإبرة وبمرر الجزء ده كده. تمام، بنربطها كذا مرة. بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده اما ان انتي بتقصيها، الخيط ده بتقصيه او بتخليه كده نازل مع الشرشوبة. اوكي، زي ما انتي حابة، بس الافضل ان انتي تقصيه. طيب هنبدأ هنا نعمل ايه في طرف الكوفية، الفراغات اللي احنا كوناها مع بعض. هنبدأ نجيب الطرف كده اللي فيه الشرشوبة اهو، بنمرر في الاطراف، بنمرره كده بالشكل ده اهو كده. تمام، بعد كده بتلبسيها على الرقبة، على رقبتك. تمام، وهنا في الطرف كده ادي شكلها بيبقى معانا بالشكل ده. تمام، وبتبقى نازلة الجزء ده كده، بيبقى نازل في الجنب، والشكل النهائي للكوفية بيبقى معانا بالشكل ده. ادي الجزء دوت. طبعا نفس شكل الصورة بالظبط ونفس الطريقة. طريقة اللبس ان انتي بتمرريها من راسك كده، وبتلبسيها على اكتافك، وبتبقى الجزء ده في الجنب نازل. والشكل النهائي معانا بقى معانا بالشكل ده. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل الكوفية بكل سهولة.